إخوتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. البعض يستفسر ويسأل عن المكونات على لوحة الراسبيري باي والأجزاء الإلكترونية عليها، ويسأل عن الفروقات بين راسبيري باي العادية وراسبيري باي زيرو. اليوم إن شاء الله بس نوضح بعض الأمور المتعلقة ببورد الراسبيري باي. أمامنا الآن راسبيري باي 3 بي 3 موديل بي كما نشاهد هنا. تمام، راسبيري باي 3 موديل بي. راسبيري باي لوحة إلكترونية بسيطة، يعني يجب التعامل معها بحذر خشية الكسر، لأنها زي ما أنتم شايفين راسبيري باي يعني لوحة مجردة، ما في عليها كفر، ما في عليها كيس. يباع الكيس أو الكفر بشكل منفرد، لكن الراسبيري باي تأتي يعني لوحدها من غير أي حماية، فيجب توخي الحذر عند التعامل معها. تمام. المنافذ الموجودة على الراسبيري باي عندنا هون المنفذ الحالي، هذا منفذ الباور اللي هو مايكرو يو اس بي، زي شاحن التليفون اللي هو مايكرو يو اس بي، شواحن مايكرو يو اس بي. تمام. فهنا ال HDMI عادي تماما، زي يعني زي كيبل التلفزيون مثلا ممكن يعمل. وعندنا هون كيبل السماعة، في حال كان الشاشة اللي انت بدك توصل عليها ال HDMI ما فيها صوت، فقط شاشة للعرض، فيمكن توصيل السماعة من منفذ السماعة هنا. وعندنا هون 4 USB بورتس، وعندنا إيثرنت كونكتور، هذا بسرعة 10-100 ميجا بت بير سكند، مش بسرعة 1 جيجا. ال 3B بلس بسرعة 1 جيجا بيجي، لكن اللي هون 3B موديل 3B هو بسرعة 10-100 ميجا بت بير سكند ماكسيموم. تمام. وعندنا 4 USB بورت زي ما احنا شايفينهم، ممكن نوصل فيهم. الآن على الأجزاء اللي على اللوحة من هون، لا طب خليني أورجيكم بس من تحت. هون عندنا كمان اللي هو المايكرو اس دي، عفوا المايكرو اس دي. هذا المايكرو اس دي اللي بتتوصل فيه الذاكرة. طبعا الذاكرة ما بتيجي مع البورد، احنا لازم نشتريها بشكل منفصل. تمام. وهون عندنا بعض المنافذ. هون عندنا منفذ للكاميرا الخاصة بالراسبيري باي، هي مكتوب إذا بتشوفوا ديسبلاي. وهون عندنا منفذ مشابه، لو تشوفوا هنا منفذ هذا للكاميرا، مكتوب عليه كاميرا، وهذا مكتوب عليه هنا ديسبلاي. تمام. هون عندنا جي بي اي اوبنز، هياهم إذا أنتم شايفينهم، جي بي اي اوبنز، مكتوب هنا جي بي اي او. تمام. General Purpose Input Output. طبعا هنا الأجزاء اللي على اللوحة عندنا هون البرودكوم سوك سيستم اون شيب، اللي بتحتوي على السي بي يو، بتحتوي على بعض الكنترولر زي الادابتر للواي فاي وما الى ذلك، بتحتوي على البلوتوث. عندنا هنا الكنترولر اللي بيتحكم باليو اس بي، فعليا هو بيتحكم باليو اس بي وبيتحكم كمان بالايثرنت، لكن الايثرنت اللي عندنا هون احنا يو اس بي بيست. تمام. يعني هو بيستخدم لوحة اليو اس بي عشان الكوميونيكيشن، فبعض السيستمز ممكن تشوفوا انه يو اس بي، ما تشوفوش انه نتورك. فهاي الشيب اللي هون بتتحكم في اليو اس بي وبتتحكم في الايثرنت. تمام. الرام عندنا على الطرف الاخر من البورد، هاي هي لوحة الرام. تمام. عندنا هون كمان خلينا اورجيكم الاشي اللي هون الموجود، هاي الانتين للواي فاي، هذا الانتين للواي فاي. وعندنا فتحات موجودة على البورد من هون، هاي الفتحة اللي هون والفتحة اللي هون والفتحات اللي تحت، الفتحة اللي هون والفتحة اللي هون. الهدف منهم توصيلهم ببراغي في الكفر أو الكيس، لو كان عندنا موجود كفر أو كيس. إن شاء الله في مرحلة لاحقة راح أورجيكم الكفر أو الكيس والأنواع الموجودة منهم.
هذا بشكل سريع تعريف في لوحة الراسبيري باي. طبعا اللوحات الثانية في بعض الاختلافات بينها، لكن بين راسبيري باي 3 وراسبيري باي 3 بلس تقريبا نفس الشكل، تقريبا نفس الشكل، يعني نفس الأجزاء، نفس الأمور اللي عليها. شكليا ممكن يختلف هون النوع أو شكل البرودكوم شيب، السوك الموجودة هون تختلف شوي، لكن بشكل عام نفس الأجزاء تقريبا نفس أماكنها. هاي بالنسبة للموديل بي 3 بي. الآن في عنا راسبيري باي زيرو، فيها بعض الاختلاف. هاي راسبيري باي 3 وراسبيري باي زيرو، الحجم واضح الفرق. تمام. راسبيري باي زيرو بيجي أصغر شوي، بتيجي الميموري تاعته أقل شوي. طبعا هاي مش هذا الفيديو مش للمقارنة بين الأنواع المختلفة، لكن بس علشان تشوفوا للي ما عنده راسبيري باي وحابب يشوفها ويتعرف على أجزائها. وهاي الراسبيري باي زيرو. راسبيري باي زيرو هاي عندنا الاس دي كارد، هاي السلوت الاس دي كارد. هون عندنا ال HDMI، لكن هذا ميني اتش دي. تمام. هون كنا عن اتش دي، هون ميني اتش دي. عندنا هون 2 مايكرو يو اس بي، واحد منهم للباور، هذا للباور، باور مكتوب هون، وهذا لليو اس بي. عشان توصل يو اس بي انت محتاج تحول من مايكرو يو اس بي الى يو اس بي عادي. ولو عندك انت اكثر من جهاز محتاج هاب يحول لك من يو اس بي واحد الى اكثر من يو اس بي. فهنا السوك برضو البرودكوم سوك الموجودة. الجي بي اي او مش ملحمين، مش ملحومين. هون هاي فتحات موجودة، لكن انت بحاجة تجيب البنز وتلحمهم. هاي راسبيري باي زيرو دبليو اللي معي. طبعا في دبليو اتش لما تشتريها بيكونوا ملحومين اوريدي. هذا الفرق الوحيد بينهم، بين دبليو اتش نفس البرودكت، لكن الجي بي اي او بنز ملحومين. فعندنا هنا كمان كونكتر للكاميرا، هذا مش موجود هنا كونكتر للديسبلاي، لكن في هنا كونكتر للكاميرا. من تحت ما في اشي، يعني ما في شيب اشي معين. تمام. يعني هي بسيطة الشيب، لكن من ناحية الحجم زي ما شفنا في اختلاف بينها وبين الراسبيري باي 3. هاي الراسبيري باي، الراسبيري باي زيرو والراسبيري باي 3 من ناحية الحجم. طيب، شكرا لكم جزيلا، ولا تنسونا من اللايك والشير والسبسكرايب على صفحتنا راسبيري باي كينجدوم، وشكرا لكم.